سلام واش راكم العزاز؟ ان شاء الله كامل راكم لاباس. معكم خوكم عبد الكريم في فيديو جديد معنا. ما ينساش يروح يدير ابوني ويعبز الجرس غيور باش يوصلوا جديد تاعنا ويستافد معنا اللي من لا فامي ديالنا جام. اليوم غادي نعطيكم لي بري تاع تليفون الانفينكس هوت 50 كاتجي هنا في الاسواق الجزائريه. خلينا نشوفوا مواصفات التليفون من بعد نروحوا نحكيو على سعره الجديد في الاسواق الجزائريه. التليفون راه يجينا بشاشه من نوع يو بي اس ال سي دي بحجم 6.78 بوصه وبدقه 2460 ضرب 1080 بكسل، كثافه بكسلات 396 بكسل لكل بوصة. تستحوذ الشاشة على حوالي 86% من الواجهة الأمامية. تدعم معدل تحديث عالي 120 هرتز لتجربة أفضل ويوصل السطوع إلى 800 نيتس. راح نلقاو نظام تشغيل أندرويد 14 وتقدر ديرلو تحديث مع واجهة مستخدم اكس او اس 14.5 اللي راح تجينا مدعمة بمميزات الذكاء الاصطناعي. راح نلقاو معالج ميديا تك هيليو جي 100 80 نواة بتردد 2.2 جيجا هرتز وبتكنولوجيا تصنيع 6 نانومتر. النسخة اللي راح نهضر عليها اللي هي 16256 ولا 16 جيجا بايت رام مقابل 256 جيجا بايت روم. تقدر تركب كارت ميموار باش تزيد مساحه التخزين الداخليه نتاعك في منفذ منفصل. لومبرنت ولا البصمه راح تلقاوها مدمجه في زر الباور. كاميرا خلفيه ثلاثيه العدسات الاساسيه بدقه 50 ميجا بكسل، تدعم تركيز تلقائي. ثانيه بدقه 2 ميجا بكسل للعزل وتحديد العمق. ثالثه بدقه 2 ميجا بكسل للتصوير القريب. كاميرا السيلفي ولا الكاميرا الاماميه بدقه 8 ميجا بكسل. لاباتري تاع التليفون 5000 ملي امبير، تدعم تقنيه شحن سريع بقوه 18 واط. السعر الجديد تاع التليفون حاليا في الاسواق الجزائريه نسخه 16256 دايره 27900 دينار جزائري. كما نقولها ونعاودها العائله البري يختلف من محل الى محل ومن ولايه الى ولايه، يتسمى على حساب البلاصه اللي راكم فيها. خويا العزيز ولا اختي العزيزه، لو وصلتوا معايا لهنا ماكم خاسرين والو كي ديروا ابوني وتفعلوا الجرس غيور وديروا لنا جيم للفيديو. كان معكم خوكم عبد الكريم والسلام عليكم.